المشاهدين ديالي، السلام عليكم. كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم الحباب؟ كم مزيانين؟ صحة لاباس؟ كي دايرين نتوما؟ كي دايرين وليداتكم؟ كي دايرين كاع الناس اللي عزاز عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا رب العالمين. نتمنى الفيديو يلقاكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو خوتي. شاركت معكم الجلسة ديال العريس، عريس غادي يدير التقصيره ان شاء الله الى كتاب. هذه هي البرزه هنا فين غادي يجلس، يدير التقصيره مع صحابو. وحنا رانا كنصاوبو هنايا الجلسة، راه مصاوبو هاد الدراري وبغيت نشارك معكم. وهذه la chaîne اخوتي، هاد القنيت دايرين فيه la chaîne. هنا راه غير السطح وبانين القيطون مصاوبينو. هنشوفو اخوتي، والهلا يخطيكم الحباب. وشكرا بزاف النصيحة، وشكرا بزاف على الكومونتيرات، نشكركم بزاف. وهذا هما الطباب اللي خوتي راهم قادينهم باش من يجيو الناس يجلسوا. هاد النهار راه الغدا للنساء، العيالات ولا النساء كلهم بحال بحال. يحضر غير الصحة والسلامة ان شاء الله. السطح تبارك الله كبير ما شاء الله، راه هز شحال من طابله، جا بحالو بحال شي قاعة كبير. عندهم السطح داخل كبير. شوفوا هذا هو راهم مسقفينه. انا وبنت خالتي راها تقاد، راها كتجمع، ورحنا نجمع اخوتي. وخليكم معنا، غادي حد نمشي عند الطيابات نشوف الطيابات واش راهم يديروا، نشاركوا معكم داكشي اللي حنا نوجدوه هذا النهار العرس. نتمنى من الله تقبلوا الفيديو ديالي اخوتي. هادشي اللي عشناه في هاد العرس اللي شاركته معكم، هادشي اللي كاين الحباب. راكي واصله دعاء حتى الجهة راه قريبه تكمل، قديتي يبان لك كلشي هو هذاك. تلقيت خدمة شي traiteur، تلقيت خدمة ان شاء الله. نعم داك كتحسبي الطوابل شحال ديري من كرسي؟ غادي في 10. واه 10. وبنت خالتي راها تقاد. فركي واصله دعاء قلتي لي ورحنا نعاونو دار خالتي، وكاع العرس يبغي الملمه ويبغي المعاونه والصيف. الله يحسن العون، الله يعطيه الصحة والسلامة خوتي. ودعاء بنت خالتي راه كتخدم كلشي، جمعاتو كلشي قاداتو، الله يعطيك الصحة. وانا راني كنصورها، راني كنتعاون انا وياها. قدي راسك دعاء باش بلاتي ان شاء الله من حضر تقصيره تشبعي شطيح. ضروري ضروري خصو يعدل يفوت مع صافي. شحال ما حضرنا شي عرس من قبل كورونا. انا ما حضرت العرس، اول عرس من بدات كورونا لهنايا. حنا شحال ما حضرنا العرس اخواتي، كنا قنطانين وخالتي عرضتنا العرس ولدها، كنا تجمعنا والعائلة كلها راه مجموعة. والله يخلي العائلات مجموعين. وها نتوما معنا الحباب، غادي نمشي نشوف الطيابات كما قلت لكم شنو يطيبوا، نشاركوا معكم عاوتاني التقاليد ديال هاد الجهة ديالنا. نتمنى من الله غتقبلوا علينا اخوتي. ها نتوما معنا المشاهدين ديالنا، بغينا نشاركوا معكم هنايا التقاليد ديالنا. هذه التشيشه، راها ماشي هي الشعرية، راها ديال القمح. كنديو القمح للرحى وكينشوه، نشوف كيف كتجي. هنا هي ديال التقاليد ديال هاد المنطقة هنايا، كيديروهم هاد النهار العيالات. شوفوا تبارك الله هاد الطنجير قداش هدرت واحد السيدة كتجي خالتي طفلتها. شوفوا تبارك الله ما شاء الله طيباتو. بغيت نشارك معكم هاد التقاليد ديال هاد الجهة هنايا، نتمنى من الله يعجبوكم. كنديرهم حنايا في العرس، كنديرهم في العرس ديال الدراري. ملي تكون عندك شي ولد، هاد العريس راه عريس، هادي ماشي عروسه، هاد العرس ماشي ديال العروسة، طيبتها. بصح نقول لكم واش دارت فيها ولا ما عرفتش واش دارت فيها. انا بغيت نشارك معكم غير التقاليد. ها شوفوا تبارك الله ما شاء الله، جات تجي غزاله وتجي بنينه، حيت القمح الراس راه بنين وكيجي غزال اخوتي. ها شوفوا معنا التقاليد ديالنا، نتمنى من الله يعجبوكم. تبارك الله هادي غادي تاكل فيها شحال من مرة، شحال كنكبر. هاد الشيشة كتفور، شحال كنفورتها مرة؟ فورتها يمكن جوج مرات. انا قلت لك يمكن فورتها جوج مرات. هذه الطيابه اللي كتهضر معايا ما شاء الله عليها حتى هي، الله يعطيها الصحة. وقالت لي داروا فيه، ياك قلتي لي الحمص بحال قوام الحريره، كتقوم بحال الحريره. والعطريه ما ديريش غير العدس، العدس اللي ما كيديروش. هادو هما القوام اخوتي اللي تبقاي تحركي. من عندها هي طيب وحنايا كنخلطوها ياك. ديريها. لا لا، قلت لها الكليله. وحنا الجهة ديالنا عندنا الكليله. العطريه كلشي. وكنور والكليله كما قلت لكم، ما قالت ما كديرش فيها غير العدس. الثاني كيديروا في الاخير، يديروها في الطباسه ويديروا عليها السمن هكاك داير. وملي كنحطوها للعيالات قالت لك في الطبسي، قالت لك نديروا لها السمن دايم. السمن داير. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي، وهادو هما التقاليد ديالنا. راني سولت السيدة الطيابه اللي شافت كنطيب حداها، قالت لي واش تداروا فيها واش تداروا فيها. ومن كنحطوها قلت لكم في الطباصل غادي نخويو لها في الوسط السمن. حنا كان عندنا الجهة عندنا السمن ماشي السمن الحار، حنا كديك الزبدة البلدية وكندوبوها نرجعوها السمن دايب هكا باش كنحطوها. راه ريحتها تبارك الله ما شاء الله. حيت القمح، هاد القمح راه يجي بحال الشرشم، يعني ماشي القمح حب كامل، يعني داوه على الرحى ودشوه ردوه تشيشه تشيشه ولا بالبوله نتوما كي كتقولوا لها، ولكن ديال القمح. هانتوما معنا وخليكم معنا خوتي. عاوتاني الطيابه ما شاء الله هي كطيب، هي ناصبه اللحم يطيب. اللهم الطناجر ديال اللحم غير نشاركو معكم الطياب ديالنا. هذا راه يطيب هكا. راه عاد كتقليه وراه عاد كتشرمل اللحم. هذا اللحم ديال المرقه راه ديال اللحم ديال البقر يمكن ياك. هذا صافي راه ناس. وهذاك عاود الطنجره الاخرى ها هي نصبتها. طيبة تبارك الله ما شاء الله، الله يعطيها الصحة. هي نصبه جوج ديال الطناجر. هذا النهار راه نهار العيالات اخوتي، نهار الرجال راه عشاوهم بالليل كيفرقوا باش حتى الحوايج كما كنقولوا كتقدك، تغدي النساء بوحديتهم وتعشي الرجال بوحديتهم، والبنات والدراري والعائلة عاوتاني كيديروا التقصره هما العائلة ديال العريس. رجعوا لهم. هنايا مقطعه المطيشه راه غادي دير الشوربة ولا الشعرية كل واحد كي كيقول لها. وطيبة مقطعها سنان و غادي تطحنها باش تقاوم بها الشوربة. غادي يديروا الشوربة. ها شوفوا معنا خوتي، وهذا هو الطياب ديال العرس هذا النهار الحباب ديالنا. شاركت معكم اختكم كريمة والهلا يخطيكم عليا الحباب، وكنشكركم فين ما كنتو داخل الوطن وخارج الوطن. صافي اللحم ها هو شرملاتو، زادتو غير شي عطريه كتبقيت له حتى دري شو كينفع. طول شوية هنا البيت كخير جاي بحال البوطاج. الله يكمل على العرسان بالخير ونتمناو الخير لكل واحد ان شاء الله يا رب العالمين. وهذا الشيء اللي كاين اخواتي. وهذه الشوربة ها هي، غادي يدير الشوربة ويديروا المرقه. الشوربة يلاه هي قومتها حتى هي راه مازال ما غلاتش. وهذا هما الطناجر ديال العرسان اخوتي، وهذا هو العرس. وهادشي اللي كاين، هادشي اللي شاركت معكم، نتمنى من تقبلوا. Yeah. وهنا خوتي راه حنا من بعد ما سالينا الغدا ديال هذا النهار، حنا خرجنا هاد العشية للمحل ديال الدكاشت ديال القفاطن، خرجنا نضربو شي دويره، مشينا نشريو. حنا في المحل اخوتي عجبونا شي كسيوات هنايا، كل كسوه ثمنها، كساوي ماشي بحال بحال. اختي خرجت تكري، خرجنا كاع نشوفوا اللي عجباتو شي حاجة يكريها. وهذا هو الفيديو ديال هذا النهار اخوتي يا خواتاتي، نتمنى من الله يتقبلوا على اختكم كريمة. راني نشارك معكم غير شوية بشوية خوتي، وقبلوا معايا في هذا العرس، ما عارفين العرس والعيا خوتي. الله يكمل على ماليه بالخير، وخليكم معنا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.